Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم لتختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هالريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هالريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة. هالريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيدكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هالريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هالريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح والحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببن. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة انتو بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $32 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعض وبتعمل وجع وتعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة ببطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massager، بتستعمل ك Swedish massage، يعني وقت بدنا نعمل relaxation او therapist massage. لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم 15 دقيقة كل يوم بس، وبترخي لنا كل الاعصاب والشرايين وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الاوجاع خاصة يلي بالظهر او بالراس. باختصار ال foot massager كانه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط اجرينا فيها ربع ساعة كانه رجعنا قمنا على بكره بكير منشطين. مكفوله لمدة سنة، foot massager بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $26 بس، واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber. بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا بريحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن اياه من سنتيمتر واحد لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم الا انه تحطوا قطعه من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيله بانها تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحه مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الاجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع او حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 بس فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبه بتتضمن 10 قطع وكل قطعه سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. جهاز واحد لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Smart Fitness هو electromuscular stimulation. 15 دقيقة من Smart Fitness كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. Smart Fitness بيشتغل على عدة ميلات، من ورا، من قدام، و oblique كمان. لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما إنه مزودة بعدة programs، هالمكنة بتشتغل على بطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، وبحيلا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا. Smart Fitness بتحصلوا عليها ب $88 بس. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلكن إلا تستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين Moringa Tea ب $24 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.